السلام عليكم. اليوم جيت اشوف الدياي، من زمان عنهم. نعطيهم اكل، مع انه ما شاء الله عليهم ياكلون اكل زين. توي ما اعطيتهم بعد خضرة هالامور. شوفوا هذيلا يدد بعد، هذه العراقي الابيض والاسود. تمام، يلا يلا يلا. ايوه، خضرة، وجايبت لكم بعد دياي. انا فيكم تحبون الدياي، انا دياي ياكل دياي. انا الشيء هذا اول مرة اعرفه، يعني انهم يحبون شيء اسمه دياي. شوفوا، يلا هذا الدياي. شوفوا ما شاء الله، هذا حباحب، احبهم هذول الحباحب، وهذا فيومي ما شاء الله، عاد بيضين بيض وايد، بس للحين ما عرفت اني انا اخليهم يركون على البيض. اليوم تدرون ايش بسوي؟ بفحص البيض. عرفت طريقة شلون اعرف ان البيض فيه كتكوت او الكتكوت ميت وهالامور، فراح اسوي الفحص هذا وياكم، بس لازم بالليل. يعني انا بعد شوي راح اوقف التصوير واكمل بالليل عشان اوريكم شلون طريقة، قولوا وياي، طريقة فحص البيض اذا كان الكتكوت عايش او ميت وهالامور. اي الدياي الهندي اللي داخل. يلا انا اروح اعطي الدياي الهندي. لحظة لحظة، فتش الباب. لحظة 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 لحظة، كلكم ماكلين يعني، عاد لا تطلعون لا تطلعون تهاوشون تسوون لنا مشاكل بلبلة. يلا كا، ايوه اعطيكم دياي اذا تبون بعد. هاي ما اعطيتكم الا يطلعون. المشكلة اذا طلعوا بتصير هني ماني قايلة، تصير هوشة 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 مو طبيعية. الحين اعطيكم خضرة ودياي وكل شيء. الحين اعطيهم دياي لان اعطيتهم، جايبت لكم بعد شيء حلو الحين تشوفونه تحبونه وايد. الحين اعطيكم انتم يا هذا الدياي الهندي. شوفوا الكل يحبه، اي نوع من الدياي ياكلون. عاد الدياي نتف الدياي، يحبون الاكله هذه. شوفوا الحين شنو بسوي، بعطيهم شيء حلو. وينه؟ ها يا جماعة، ايش رايكم بالدياي اللي عندي؟ هني البيض وريتكم، هذا بيض، هني بيض، حطينا شوية بانات قسمتهم. هذا اللي راح افحصه عشان بعضهم مكسرينه اصلا. هذا لا، واللي كسرت خاطري هذه حرام، ماتت تو قبل شوي. في واحدة ماتت هني، مع انه والله مطعمينهم ونعطيهم يعني دايما سوالف البروتين والفيتامينات والسوالف، بس ما ادري ليش ما ادري يستمرضون يموتون. هذيك الايام بعد واحدة مسكينة فيومية ماتت غرقانة، طاحت هناك بالدرام كان في ماي ورقت، فكسرت خاطري صراحة. الحين بعطيهم شيء يحبونه. كله هواش كله هواش. يلا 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 يلا، الحين دوركم شغلة وايد حلوة. يلا يلا. ايوه هذه الرقية، هبا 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 حلوة ووردية، هبا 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 رحت مبركية، هبا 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 مع الحجية، شريت الرقية، هبا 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 قدها الدورية، لين السلمية، هبا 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 هبا، وخالتي فخرية، هبا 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 هبا. شيء اليوم. وايد جايبه، حتى عيش جايبه. بس الحين شوي شويه. عاش عاش. كل مرة سنة تفان شبعانين، خليت شيء ما اعطيتهم اياه. هم بعطي الهنود، اعطي الهنود واشوف. ولا تبون الا اقصصن؟ كل مرة اقصصن لهم شي قطع صغار صار. على العموم كذي كذي نفس الشيء، والله بعد شوي بيتنتفون. ما رحت بعد اللي هناك، عندي المجموعة الثانية اللي هناك بعد قاسمينهم، يعني احنا ما نقدر نخليهم كلهم ويا بعض. هني المجموعة الثانية، زين احنا قاسمينهم عن هذيل، عشان شنو؟ هذيل حباحب وهذيل هندي يتهاوشون على طول، وهذا الهندي كله مطقوق ما يبونه مسكين، كله ينحاش عن هذيل. شوف ما يبيهم ياكلون. والله شوف شفت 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 نحشهم، والله نحشهم مسكين. عندهم اكل ويتهاوشون. زين ليش كذي؟ ما يبي احد ياكل وياه ابد كلش. والحين بعد ما ظلمت الدنيا مثل ما قلت لكم بفحص وياكم البيض، لان قلت لكم بالظلمه يبين البيض، عرفتوا انه اذا كان في جنين يعني في كتكوت او ميت او كذي، عرفتوا؟ فالحين بفحص وياكم، بس طريقه الفحص راح تكون هي على فلاش التليفون. okay، بحاول اني انا اطلع، ما راح افحص كل البيض، يعني عندنا هذه بيضه بفحصها على كذي طريقه الفحص شنو راح يبين ويانا. okay، ان شاء الله يكون باين. شوفوا هذه يبين وياي ان فيها خط واحد، ما ادري الحين اوريكم. شوفي خط احمر، خط احمر يعني الجنين ميت. okay، اللي فهمته يعني انا من معلوماتي. نشوف الثانية. على فكرة هم اغلبهم اللي يعني لأن من زمان وما اهتميت فيه، عرفتوا؟ هذه مو مبين، اذا ما فيها ولا خط ولا شيء تبين وياكم انها قولوا وياي انها مو متلقحة، يعني مثل كذي. ايوه بالضبط، هذه كلها صفراء، شوفوا ما فيها شيء. اللي فيها اكثر من خط احمر واللي عندي ما فيهم ولا واحدة، يعني ولا واحد عايش، اللي ما فيها ولا خط احمر هني يكونون كلهم ميتين. لكن اذا فيها اكثر من خط يكون فيها تقريبا 3 4 تبين وياكم خطوط، يعني هذيل يكونون فيهم كتاكيت وعايشين. ان شاء الله اكون وضحت لكم. حياكم الله ومع السلامة.